يلا اليوم احنا بمملكة البحر. هلا. هلا هلا عيني هلا. يا مرحبا. مرحبتين يا هلا والله، ومليون مليون مليون مرحبا. الله على ايام اربيل. ايام اربيل. اي نعم. واحنا اصدقاء من ايام اربيل. نعم نعم نعم. يا هلا. شلون المشاركة هنا؟ الحمد لله. الحمد لله. بين اخواننا بين اهلنا. طبعا طبعا طبعا، وخاصة اليمنيين كل العراق يحبكم. والله واحنا نحبكم وايد. زين. أسعد الله أوقاتكم. اليوم احنا أصدقائنا القديمين من أربيل. من معرض بغداد، معرض إربيل. نعم. شاركنا معكم. نعم، وكان فرصة سعيدة بهذه الانتيكة الجميلة، راعية الانتيك. هي القديم، التراث كله عندي. الله يحفظك الله يحفظك. طبعا احنا اصدقاء قديمين متابعين بعضنا. احد المقاطع. يا هلا والله فيك. جاي من اربيل؟ والله جاتنا من اربيل. يا هلا فيك. الله يحفظك. بس احنا عندنا بيت عائلة ايضا. ما شاء الله. احنا العسل اليمني هو قبل افضل عسل بالعالم، إذا ما وجد فيه الغش. إذا خالي من الغش هو أحلى عسل. والله هو الإنسان مو ضميره، هو أصبح الآن في ناس يبيع يعني، وفي ناس تجارة، وفي ناس يبي سمعة واسم وشعار. وأيضا بهارات، جميع البهارات. بهارات كله. لا هي ما جبنا، بس جبنا بهارات ما بهارات، كل المستلزمات البهارات. راح اضيف ويا الفيديو يا هلا فيك. الحمد لله رب العالمين، ما شاء الله ملحقين على الناس. الحمد لله الحمد لله. اهل بغداد ناس يستاهلون، اهل العراق كله مو بغداد بس، كل الناس طيبين. ويا هلا فيك ومتابعيني، فرصة سعيدة التقينا، ويا مرحبا فيك. يعني اكبر.